نطرق ادب تاني مع علتيل شعراء شكاري. حبابك الف اخوي محمد عبد الباقي. يا مرحب بك يا خالد واخونا الكبوشابي. والله ادى غرض من اغراض الشعر اللي هو الحكمة من اغراض ادب الدوبيت، فنشكره يعني على رسالته الجميلة واداها بحماس قوي. فانا بقوم بخش لكم في الفخر. قال نقاقيرا تدق بيد عريس بختمها، وسايق ثابتة بالسيف وقعوه وختمها، عروضا ما انسبت مسكوا الدنات معصمها دونها، كباد اسود نبلعها ما بنقسمها. ابشر. ابشر الله. بين نهرين ومملكة للبدور عرفها، فاكشين فيها راسا من صلع وبكفة، سيفنا من الكواي لا قريب لا قريب ما جفة، واليوم بالملوشة عتراتة بنصادفها. ابشر. مو فالنا تهشك والحديث الزايف، واسألي مننا اللعمة اللي بيقول مو شايف. يوم جانا البقرقر والبزيم السايف، حسان صبح الطير فوق حدودك عايف. الورق المختم بشهادة السلطان بثبت لنا أرض 7 و8 أركان، ما جيتينا باردة ولو عطوا إحسان، واردة سيوفنا نيلك وصادرة لا طوقان. ابشر بالخير. بشر والله. ابشر. وقت معارك الدية الوطيس انعكل، وفيك ماسور تلب جبنا الضحيوة مشكل، جبهة الفيل قريب قريب فيك للرمم ما تكل، سيوفنا مضالها عزرائيل وليه نوكل. أبشر بالخير. ودي كمقدمة في الفخر يا ابشر خالد. بالخير. ابشر. الله ابشر. يبشرك حبابك. بالخير. حبابك يا ولد عبد الباقي يا العنتيل.